السلام عليكم. بالنسبة la vidéo ديال اليوم غادي نحضر معكم عصير اقتصادي بثلاث مكونات فقط، كيجي رائع ما غاديش تشبعوا منه، غادي يعجبكم. بالنسبة للمكونات فانا استعملت جوج حبات ديال البرتقال وجوج حبات ديال التفاح وجوج حبات ديال الجزر. فدائما كيف ما كنقول لكم الكمية كتبقى على حسب افراد العائلة. غادي نقطع هاد المكونات كاملة الى قطع صغيرة وغادي نضيفها في الخلاط الكهربائي. وهنا غادي نضيف جوج ملاعق ديال السكر، فيمكن لكم تضاعفوا الكمية او تنقصوا منها على حسب الرغبة ديالكم. من بعد هنا غادي نضيف ماء كيف ما كتشوفوا. من بعد غادي نطحن المكونات كاملين ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا العصير ديالنا وجد، فصراحة كيجي زوين خاطر ما تشبعوش منه. هنا غنديرهم في الكؤوس ديال التقديم. هنا وانا تنعمر في الكؤوس كيف ما كتشوفوا جات واحد لي طيرات واحد الكاس عرفتوا شحال ضحكت في هذه اللحظة هذه. المهم هنا غادي نعمر الكيسان ديالي، فانا خرجوا تقريبا 5 كؤوس من هاد الكؤوس اللي كتشوفوا في la vidéo. هنا مازال ما كملتش والكاس الاخر غادي يرجع باش يعمر المهم ضحكت هنا كيف ما كتشوفوا غادي نرجع نعبرو ثاني وانا مازال في التصوير والناس راه خدامين معايا. فكان هذا هو الشكل النهائي ديال العصير اللي وجدت معكم اليوم. فكنتمنى la vidéo نال الاعجاب ديالكم وكنقول لكم مع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد.